السلام عليكم. تريد لك شاشة بسعر مناسب كلش، بسعر الدينار العراقي؟ تابع المقطع الاخير، راح اراويك افضل شاشة بمواصفات حلوة تخبل. تابع المقطع الاخير، راح تعرف شنو الشاشة وشنو مواصفاتها وشنو سعرها. يلا تعال. طبعا حبايب قلبي، هاي الشاشة من شركة الحافظ، افضل انواع الشاشات. طبعا هاي الشاشة مثل ما تشوفون هنا، الحجم مالته 43. مواصفات الشاشة كلش مواصفات حلوة، تشغل HDR، ومواصفات الصوت مالتها Dolby Atmos. نفس ما تشوفون حبايب قلبي، هاي الشاشة خلينا نفتحها انا وياكم. طبعا هنا نفس ما تشوفون الرجلين مالتها، هنا خاصية تشيل لك satellite. طبعا هي الشاشة satellite ها من هو بيها، يعني satellite ها داخلي. هذا كرت الضمان مالتها سنتين. هذا الرجل الثاني مال الشاشة. طبعا هذا الريموت مالتها يدعم الأوامر. طبعا تضغط هنا تبحث بأي أمر صوتي، مثلا باسم الكربلاي، قبل يطلع لك باسم الكربلاي. راح تشوفونها شلون أشغلها هسه. قلبها الشاشة هسه شو اسوي؟ شغل هنا هسه اسوي. طبعا هسه نفس ما تشوفون هنا ركب هذا. البراغي هنا تجي هيك من ورا تثبت. هسه حبايب قلبي ندوس الدقمة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. صار شوفون حبايب قلبي، طبعا الشاشة تدعم خدمات جوجل. هسه نشوفون هنا خدمات جوجل، وهنا الريموت عندنا حتى بيه أوامر صوتية، يعني تضغط أي شي تبحث عليه بأوامر صوتية. يعني كلش حلو، ريموت مرتب. نرجع للشاشة، تشوفون هاي الشاشة حبايب قلبي، شاشة كلش مرتبة وحلوة. بها الشاهد، الحدث، كل القنوات موجودة عندنا. طبعا هنا لازم نت لان ما شاد لها satellite. هاي التطبيقات عندنا، هاي افلام، هاي التطبيقات، كل التطبيقات موجودة، كل التطبيقات عندنا موجودة. طبعا هاي العاب عندنا تلعبها على النت، اذا عندك نت. هسه حبايب قلبي راح ابث لها واشوفكم الصورة مالتها. طبعا هنا حبايب قلبي ندخل على الضبط. تبع الضبط مثلا ونبحث عن الشبكة. طبعا انا ضفتها هنا، كنك شوفوا هنا حبايب قلبي. هسه هاي شعدنا هنا؟ هاي مسلسلات. تشوفون هنا هذا المسلسل. لازم عندك حساب، فنطلع هسه، ما داعي هاي، نطلع. هاي المسلسلات لازم عندك حساب انت على مود تشوفهن. هاي الرئيسية، هاي المسلسل عندنا، هذا يوتيوب. طبعا النت على الشبكة، على الخط، العفو. طبعا هاي علات الصوت مالتها على الشيك. اقول لك جزار، هاي الدراجة خاف تجيب لنا مشكلة. اي والله هم صدق ما اخلق مشاكل، والحل هسه شنو؟ اخوي خذها انت ورجعها راعيها. لا اخوي تريد تورطني؟ روح انت رجعها، انا ما ارجعها. هسه نطلع. هسه نجرب نظام الصوت بيها. طبعا انا نظام الصوت مالته مخلي صوتي، نضغط ضغطة مطولة. باسم الكربلاي HD. شوفون حبايب قلبي، طلعنا هنا باسم الكربلاي يعني باسم الكربلاي دقة عالية. شوفون هنا طبعا الشبكة ما مستقرة عندي، ما أعرف. مثل ما تشوفون انتم بعد تضغط ضغطة مطولة هنا، ضغطة مطولة ظل تبحث عندك. بس هنا النت ضعيف عندي، ما أعرف. هنا حبايب قلبي خلص المقطع، لا تنسون لايك واشتراك بالقناة. بس أنصحكم شاشة كلش حلوة وراقية، أو سعرها 270,000، 270,000 سعر هاي الشاشة.